السلام عليكم، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ملاح. اليوم مع شجرة السدر، يعني العناب، يعني او يقولها هذا هو العناب ولا سفيزف تاع بلادنا. الحب تاعو تجي داير مكور، هذا هو الحب تاعنا، شوف مكور هكا. الحبة يابسة، كاين يبغي ياكلو كيما هاك، يعني ياكلو الحب يابس كيما هاك، كيما هاك يجي كيما التفاح هذا. شوف هاك كيما هذه، ما هو حمراء بصح يابسة، والشجرة تاعو تكبر الله يبارك. شوف الشجرة تاعو تاع 7 امتار ولا ها، شوف تكبر الله يبارك ما شاء الله. وضاك الورقة تاعو تجي عريضة، الورقة تاعو عريضة. ضاك لكم العناب الزوج اللي مش تاع بلادنا، اللي يجي حبه ovale طويلة. ها هو الحب تاعو كيجي داير تاع بلادنا، هذا هو الحب تاعو يجي خشين الله يبارك. شوف كيما نقولوا يجي حبه خشين الله يبارك، فهمت؟ شوف كي يطيب يطيح وحده كيما راسو طايح، هذا اللي يطيب كيما كيتكمش يطيب يطيح وحده هذا، فهمت؟ هذا وين طايب هذا، شوف طايح وحده هذا راه طايب. وهذا اللي ماشي اللي كان كل واحد يبغي ياكل، كاين يبغي ياكل هكا طايب، وكاين يبغي ياكل كيما هكا يابس. كل واحد ال goût تاعو. شوف الحبة طايحة ونيا، كي يطيب يطيح وحده، فهمت؟ كي يطيب يطيح وحده. هذه هي. donc ندير فيديو اخر على العناب اللي مش تاع بلادنا. السلام عليكم.